بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح، وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، وأن يرحمنا ويرحم موتانا وموتى المسلمين. كبرات أحواتي أحاتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. ربي سبحانه وتعالى وفقنا أبزي أحكام ناي صيام نريو زلنا. لوم دما إن شاء الله تعالى نتحدث عن صيام أهل الأعذار. رب العالمين صيام شرعوه كفرد جيرون أهل الإسلام، لكن ربنا عز وجل من رحمته بينا حال أهل الأعذار نتوم كلا زي بلهم كتصوموا دماني كنتات ناتاتهم دمان تيك قبرو خمز اللهم دماني القرآن الكريم أبرهلنا. ربنا عز وجل يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات مسبلة بدحريو. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى. أما قشا زلو أو حمام زلو نخفطر ويدماني كالي معانت نختك رب العالمين أفكدوا له مالتيو. كم من ربنا عز وجل يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر إلو. رب العالمين كشجرنا خصب بالنا يدلين انت يدعلني كرهولنا كفكسرنا نزدلين. صيام عبادة عظيمة كابتن عبيت عباداتنا برب سبحانه وتعالى ذكر بقى، لكن مبنية على اليسر والرحمة. رب العالمين كابتي ناتو رحمة أفكوسها بالوايو. نعم صيام قليل يكون، لكن توم عذر دلوهم توم مخنيات دلوهم نخفتروا دماني رب العالمين عفو يلوهم مالتيو. إذن من هم أهل الأعذار؟ عذر دلوهم كفتروا من يوم انت تباهلوا. طبعا أهل الأعذار العارضة لنا جزيا ودمت مخنيات له نخفتروا بدحريو كالي جزي دماني أبتخيل الزرخبولو يتأمو مالتهم. طبعا شمونت وشدشت اللونا أهل الأعذار عارضة، يعني نجزياوي نخفتروا زفق أدرلهم مالتيو. أولا المريض لنا زحام مسب، لكن حمامناتو جيزاوي مالتيو أقات أمي صيام كله برتو حمام رئيسي وي كم حاناتيو نايقدن كبلع حمزلو زقدد انتدأ خوينو زي مرض جيزاوي زخونيو. هذا كابتم أصناف كابتم أهل الأعذار المريض. قال أي دماني الثاني المسافر جاشا انتدأ خوينو. سالساي دماني الحامل قال نستيتي تنسي زلوا ويدماني رابعي المرضع تتبون تدعى خوينا ويوين أب حيد زلا أب سقيات أب عذر شرع زلا ويوين أب نفساء حارسة جنا دمناي حرس ديز أففلا زلا. إذن كلاتهم زياتهم 6 أصناف هم من أهل الأعذار. عذر دلوم يوم الذين يفطرون في رمضان كفطروا مخنيات لهم إما وجوبا كبعتهم واجب زخنن مثال بحيد دلاديا أب نفاس دلاديا كتفطر واجب زخون كفطروا له، وإما استحبابا فتو زخون له، وإما إباحة ويدماني مباح يخون ويفتو أحيانا يخون كتفطر ويدماني فقد يخون مالتيو. هؤلاء 6 أصناف شدشت اللونا مخنيات زلوهم مالتهم نفساء والحائض والمرضع والحامل. إذن دك نستيوز الملكت عفشاوناي كله دماني المسافر والمريض لنا زياتهم أهل الأعذار بحالو مالتهم. طيب رخصة الفطر للمريض دحامة مسب كفطر
يخيل يفقد إلنا المريض طبعا حمام كابتن كندي مخنياتات ناي إفطاريو يعني كتصوم زي قددو اللي ربنا عز وجل فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى له لكن متى يجوز للمريض الفطر زحمة مسد معاسيو كفطر زفقد له انت دعيلنا علماء ثلاثة نجارات يتقسو مالتهم أولا حميم له انت دعزي يفطروا انت دعزي بلعو زيادة المرض التحمامو زيادة اندا بأس اندا قدد انت دعزي خير كوينو ويدماني تأخر الشفاء بمصامو نتحمامو زدناغيو انت دعا كوينو ويوين انت دعزيمو مشقة شديدة برتع دشجر شاب شجر زأتو انت دعا كوينو ازي اتهم يباح لهم الفطر كفطروا يفقدهم مالتهم ولذلك ابن قدامة رحمة الله عليه انتايبلو المريض الذي يخاف بالصوم تدع حميمو مدما فرحن تدع له خوينو زيادة المرض تحمامو تدع دوسخ خوينو أو تأخر البرو ويدماني نتي حمام نتي مدهانيت نخيركب زدناغيو وي حمامو يوسخ ويدماني نخحاوي زدناغيو تدع خوينو فله الفطر كفطر يفقدو يبلو طبعا نزي مرتع زخون حديث أنس ابن مالك انتهى يبلو أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في إبل كانت لي أخذت فوافقته يأكل يعني جملو توسيدات سائنا نعا أدليو هاسو اندابله أقات أمبت رسول زلو ويمتز وهو يأكل النبي عليه الصلاة والسلام يبلعنيرو فدعاني إلى طعامه نعم سايبلع لمني إبل أنس فقلت إني صائم أنا صوامة إزلخو إلو فقال إدنو نعم نقرب مبالي لما النبي عليه الصلاة والسلام أخبرك عن ذلك بزعبوخ نقرك إلما إن الله وضع عن المسافر الصوم وشطر الصلاة لما رب العالمين كو أبو غزوة سلزنبور وشمم نيرم انتهي لما رب العالمين كو يعني عذر هيبولو وضع عن المسافر نقياشاي انت داخوينو الصوم نخفطر وشطر الصلاة قياشاي كومو دماني فرق صلاة نخسجد تن زهري 4 ركعات سجد زنبرت أبكي زي مقشات خوينو كل ركعات سجد تفردي كومو دماني عصري كومو دماني العشاء كل ركعات سجدن مالتيو إذن إن الله وضع عن المسافر الصوم وشطر الصلاة لومني إبل مالتيو إذن طبعا زي أمس مسنا مسافر تمت مرتعي إن شاء الله دحروين كتمتنا مالتيو لكن علماء انتهي يقولوا أب حمام زلو سب أب تاني حمامي ناس أني هنا أب حمام زلو انت داخوينو كلتا عينتيو مرض يرجى شفاؤه زحام مسب تسفى زلو كحاوي انت داخوينو أقات أم حميم له لما عالت كبيراتو خلاص كتصوم ما يكالنا له لومي أفتيرو له مالتي عجي كالي يعني تحمامس فخذ زبلي مالتي فهذا يفطر زي خفطر يفقدي لكن ويقضي بعد الشفاء مسحاوين يقدن كقضي إذا معلت زي مالتي قال له حمام دماني مرض مزمن يبلوه ويدماني لا يرجى برؤه حدار زخن حمام تسفى زي بلو نخحاوي طبعا المرض بيد الله قال له تسفى يبلون إذا خلاص يحاوين يقبها لسنح يحاوي لكن بتي تقدير بتي حج جنب التوهيب ودلو إذا تسفى يبلون خلاص حدا رحمامي زين كل جزية مدهاني توسدن أبكك كد إذا ساعات تباهيلو نمولو عدميو يوهبو مالتيو إذا لا يرجى برؤه تسفى زي بلو مالتيو فهذا ينتقل إلى فدية الطعام خلاص بقار نسخة صيام دحر حجون كتصوم سلازي تخيل إطعامي خفيدي أخا تقبري بهال مالتيو إذن يرجى برؤه نايجيز يا وحمام تدأخوينو يفطر كالي جيزي ختكوينو لكن لا يرجى برؤه تحمام ناتو سويلو زقتصل انت دأخوينو جن إزي إطعام اللو مالتيو المريض
مرضا لا يرجى برؤه يفطر ويطعم عن كل يوم مسكين نقول له معلتي مسكين يبلع مالتي نايتن زفترن زلو مخنياتو كمز شكر دلو ወይ ድማኒ ፈሸል ኪላ ይህሉ ድሕት ፀብ ኩላ ግዜ ይኸውን ካብ መግቢ ጠጠው ዘይብል ወይ መድሃኒታት ዘለዎ እንተ ደኣ ኮይኑ خلاص ንስኻ ፍጥር ይበሃል ላኪን ናይትን ተፍጥረን ዘለኻ ንሓደ ምስኪን ናይ መዓልታዊ ተብልዕ ማለት እዩ ኢዘን መሪድ እንተ ደኣ ኮይኑ ዝሓመመት ኮይኑ ከፍጥር ይፍቀዶ ይትሕማም ድማኒ ክልተ ዓይነት ሕማም ከም ደሎ ሪኢና ማለት እዩ رخصة الفطر للمسافر إذا قدم بنا حديث أنس ذكرناه مالتيو السفر من الأعذار التي أبيح فيها الفطر جاء شيء تقولنه كفطر فقدوا لي مالتي ولذلك ربنا عز وجل فمن كان منكم مريضا أو على سفر ولهذا تا مرتعو حجي أقدم بنا تذكرناه مالتيو كم دماني حديث حمزة ابن عمرو الأسلمي رضي الله عنه قال يا رسول الله اليوم أجد بي قوة على الصيام في السفر اليوم أنا ولا جيش أقول له سني قوة لأني كقلتها لأني خصوم اليوم فهل علي جناح تصوم كسني شجر على الودي يبلغ وهنا كقلتها لأني أجد قوة اليوم فالنبي عليه الصلاة والسلام تايلمو هي رخصة ربي فقد دهابنا أزياء هي رخصة من الله فمن أخذ بها فحسن لتا فقد رب ذهبو زوسده صبوق إلمو ومن أحب أن يصوم كتصوم زدليقن فلا جناح عليه ولا حنت تسأقم يقولون كتصوم يتهيلو إلهم النبي عليه الصلاة والسلام إذن قيا شيء كفتر رخصة له مالتي هل الأفضل الصوم أم الفطر؟ كل جزء أتحدث يا تصوم دي مجبلتس ولا تفطر يو نزبل علماء تفصيل اللي هو يقولوا نزيد تنتاني انتايو إذا شق الصيام تدعى جيشو خلو ومدمان تدعى تسيمو دشقرون تدعى خوينو فالفطر أفضل نمنتاي تشقر تفطر كاي حايش تدعى تشقر كوينكا مهنياتو حديث جابر بحديث الصحيح له كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر حد وانا مقشاخ له نبي عليه الصلاة والسلام فرأى زحاما سبت أكبر يوم ورجلا قد ذلله عليه سبات سلال جيرو ملون حد كبيلو ما هذا انت يخويني له من النبي عليه الصلاة والسلام قالوا صائم صواما يقشو خلو سو أكبيدوة الصيام مسبولو ليس من البر الصيام في السفر له كابت تصبق قبرتات هيكونن أب جيشكا خلخا كتصوم إلهم مهنياتو نزين تاي سلزر عيلو مالتو تقوديو تصبق كركب أجر خركب سلزبالة انت دعا نفسها تقود علخا خوينكا ليس من البر الصيام في السفر لهم عليه الصلاة والسلام قال أيضا ماني إذا لم توجد مشقة تدعا دي شقرو خوينو فتسيمو ولا حنتي تمجشوا فوكسوا ولا حنت ديش جرو تخينوا دماني فالأمر واسع نزون تصوم كأفضل أين بلونا دلاي كايد بحال مالتي ولذلك ابن تيمية رحمة الله عليه كابتم عبيت علماء انتهيبل المسافر له جاء شيء تخينوا إن سام أو أفطر انت تصوم وإن تفطر فكلاهما جائز باتفاق العلماء كلهم علماء السماء معلو كلتي يفقدوا تصوم يفقدوا أي شجرون سلزخونة تفتروي يفقدوا مالتي لكن انت دا حجي مسبوت أيمو دحري معك نقضاء في شجر انت دا عيلو دماني صومي بحال مالتي وإلا مرجعنا أبو يزتر طيب كالي كابتناي أهل الأعذار حكم من أفطر لكبر السن حكم فطر كبير السن كفتر يعني عدمي زدفئ مالتي عدمي زفيو لا يستطيع الصيام كتصوم ما يكلنيو انتو تصوم دماني بحق دماني شجر عبيس لزقنا مالتي عدمي زدفئ إذي يطعم عن كل يوم مسكين نقول له معلتي مسكين يبلع مالتي كندتن ناي رمضان زلوا مالتي مغنياتو تآية وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين تبل أنت كابت تفسير ابن عباس تفسروه كالي تفسير لوني علماء لكن ابن عباس
حبر الأمة انتايلهم هي رخصة لهم زي فقادية تهبنا زلا للشيخ الكبير نعبي سب والمرأة نعباي سبيتي لا يستطيعان الصيام تدا صومون تدا زي كيلوم سني زي كولون تدا خوينهم زي فقادية لهم فيطعمان عن كل يوم مسكين نقول له معلتي مسكين يبلع لهم زي عبر رواية البخاري تعليقا ذكرهم ولو مالتهم طيب يطعم مسكين مسكين سي يبلع انت دايلنا كما يجيرو انتاي يطعم انت دايلنا انتاي تعاقنوا اولا مقدار ناتو عقلناتو نصف ساع من الطعام نصف ساع مالت حد حفصو بخلت ايدكا ملء ابيلكا ماكلا ايدو زلو كلت ايدو ملء ابيلو حفص ابيلو 4 جزي 4 حفصو اذن تاي بحال ساع يبحال مالتي ساع فرق انا تادماني نصف ساع كلت حفصو مالتي بخلت ايدو ملء ابيلو حادي إلو كابت إخلي حفص ابيلو يلعل كال ايدمان يلعل ازي نصف ساع يبحال مالتي حجي جمهور اهل العلم تبدو علماء كندي اذا بلع مسبولو مقدار نصف ساعة لهم عقلناي نصف ساعة بكيلو خاني كيلو فرقان تخونا بأخلي مالتي تقريبا يطعم عن كل يوم نصف ساعة كابتي تمابتي عد زل خاي زبولعو طاق ديم دبولعو سرناي ديم دبولعو روز ديو كيلو فرقان زخون نمسكين تهب مالتي مد من الطعام قال نصف ساعة قال علماء دماني كاب شافعية دمان تايلهم لا مد يأكل له مد مالت حنت كلت بخلت إتكا حفظ طبولو أخلي كند آيلهم مالتي تي فرق كيلون فرقان إلنا نيرنا ناي كيلون فرقان فرق مالتي حجي قال علماء نصف ساعة لهم تم جمهور يوم نساء دماني تا دبوزحو علماء الراجح دبلوا مالتهم كلاتهم علماء نابعيهم دبلو مخنياتو كعب ابن عجرة زتبهال سني ومال غيرو بروسو اب حج كله فالنبي عليه الصلاة والسلام سرعي وتلاصي فيديا قبري لهم حجي كابتي فيديا قبر بسولو يعني فيدية الأذى يبهال أطعم لهم 6 مساكين 6 مساكين ليس هذا عن كابتي محزوراتيو كلاتي يبولون اب حج اب عمره اتوسب كساب زود لكن سلدي تشجركا تلاصي لهم ناتا لكن محظور سلازي جبركا أطعم 6 مساكين 6 مساكين أبلع يوم 6 مساكين لمو دحربا انتهي لمو بحديث الصحيح لكل مسكين نصف ساعة لمو نقول مسكين نتحدى مسكين نصف ساعة لمو بأرتا ساعة نفلتا دارقا 3 كيلو تخون يعني حجي نصف ساعة كابولو كيلو فرقان تخون الله زين كابزو وسيدو من تايبلو مود زي كونن تايداني نصف ساعة نمسكين تبلع يبلو مالتيو طبعا مزي مسألة ناي دحامة مسب قال سبالو دماني عدمة دفيقو خالص لبودة تفعلو ودي 8 ودي 9 خوينو حلاواتو زي فلت قالو لك خمناي ناب قلعة مليسو مالتيو عبيت كل نجار يرسع بذكره يقولون إذا خنتايو تاي مسمن يحكم مستم دحامو دينا نبلوسي ولا مستم رب العالمين تكليف ذي هابو مستم تكليف دي يقول لهم يوم يعني مكلف هيكونن كابتي شرط ناي صيام الإسلام والعقل بالمالتي العقل عقله ملوك هنا لو عقله دسحاته خلاص اب كبز بزهايمر داتو سب انت دا خوينو لا يطعم عنه ابلع يبحالني مخنياتو خلاص مكلف هيكونن نزي سلازي لا فيديا يبولون ولا صيامون يبولون مالتيو نعم كالي كابتي علماء ذكروا كيفية إخراج فدية الطعام كما يركا أخاتي ناي مساكين وي بحمام دلو تصوم زيك اللي انت دا خوينوس يطعم تقبر لنايو تا يطعم كم زخن تقصد صنحنا نصف ساعة مثلا ناي 3 معلتي 3 مسكين كابتي ابتزل خايو عد زبلعو تبلعو مالتيو
حجيت مجبي كلتا عينت عليك وي اخلي جزيكا تهبو وي دماني زبلع الداليخة مثالي قمتي مثلا بعدنا نقولعو ويت مجتمعناتنا زبولعو صبح انت دا خوينو سغا زلو صبح دلو غيركا مساكين ببعسر تديو وي بحنساب نكلهم امسيخا تبلعهم مالتي وي تبلعهم وي دماني باخلتهم مالتي كما كان يفعل انس بن مالك رضي الله عنه حدا نيرو ثابت ابن اسلم البنياني زبهل كاب سيدنا انس ديم بدي في اللي حدا زاهد نيرو حجي انتا يبلو نسوم كان انس بن مالك رب العالمين عدمه هو من النبي عليه الصلاه والسلام دعاء غيرملو نو يعني نويح عدمه يصنيحو حجي مس اب ارغان مس بصحك صوم زي كل كوينو كلت سينو انتا يغبر نيرو جمع 30 مسكينا 30 مساكين بحساب يصوعهم ابلعوا ويمسحهم ويدرروا بقوا يودئ نيرو مالتي حجي وي بحسب كباب بالكانتم مساكين تبلعهم وي كم تخلت كع 10 تديو عسرادي دا غبركا وي حمشتهم تخلت كازلك الميم ل30 مساكين تبلعهم مالتي حجي انت يالنا مالتي اما ان يكون تمليكا وي ملكت يعني تهبو مالخا باخلي وي دماني صويعك دماني تبلعهم مالتي اذن ازيتي اغبابو مالتي بجنزب كيخون دوزي كل غزيات حتت طبعا جمهور اهل العلم تايم بجنزب يكونن اليوم فدية طعام مسكين سلازبله رب العالمين طعام يلو مغبي سلازبله نحنا دمانه مغبي غزينا دا اكل هبو مالنا نمبر بجنزب يكونن يبلو لكن عند الاحناف يفقد يبلو لكن تمزبوز علماء جمهور اهل العلم المحاصرين تمزنبورو علماء زركب كنا لهم يكون لجنة الدائمة كلاتهم تأم دبلو الواجب إخراجها طعاما مقبيخة بالعدل لك مالتي كم تأب قرآن الكريم تذكر هذا مالتي نعم إذن كابتي دعابي رحمة نيربي سبحانه وتعالى تي شرعتك إززنان كله أبتي شرعناتنا زخبد أي قبرلنان ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم رب العالمين كشجرنا كتصبنا ايدلينيو رب العالمين اذن نتيجه حمامه رب رحمه رحمن ربي افطر تباهيلو نتيجه شاي دماني ربي افكسلو نتي ابعبيت دبصح دماني رب العالمين نتي دخامريو نتناتو دخمتريو دماني كفتر افكدلو مالتي لذا القرآن الكريم اب شريعنا نزي تأكيد لنا انت دا تصقم انت دا خوينكا تشجر انت دا خوينكا اب سخون يكون عباده بتا تخيل اخت تفصم زلك مالتي مثلا وقوموا لله قانتين يلو ربنا عز وجل تسغاداي دويلو يجي سجد ركوعو يقبر سجود يقبر دويلو سجد تدعديك الكوينو كوفيلو يسجد كوف قبل وين ديك تدع خوينو بقوبو خوينو يسجد لا يكلف الله نفسا الا وسعها رب العالمين زي نحنت نفسي تا تخيلا تعقماد امبر كاب عقمان العلي اي اسزن ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له رب العالمين ابتي فرد زغبورو سني جدن كم تا بمولو تاغيركم امصوا يبلن ككمت كلتنا يو رب العالمين عزيزنا مالتي اذن اذا صيام زي نعم عبي قربان رب سبحانه وتعالى زقراربنا من صام رمضان ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه لهم نبي عليه الصلاه والسلام لكن انت دا حمم له خوينو حنقولو دسحته انت دا خوينو ابعبيت بصيحو ولا حنت زي فلت انت دا خوينو ازياتهم كفترو رخصة اللهم مالتيو والله أعلم ونسأل الله عز وجل أن ينفعنا بما علمنا نسأله تعالى أن يعلمنا ما ينفعنا وأن يزيدنا علما نافعا وأن يرزقنا الإخلاص في القول والعمل وأن يختم لنا بالحسنى وأن يجعل آخر كلامنا من الدنيا
لا إله إلا الله. اللهم ألحقنا بالصالحين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.